موضوع اليوم نفس ما هو ظاهر في العنوان: كيف تحول هواية تربية الطيور إلى تجارة مربحة. من تجربتي الخاصة يوجد هناك طريقتين لتجارة الطيور. اليوم راح أشرح الطريقتين بالتفصيل، وراح أتكلم عن كل واحدة وسلبياتها وإيجابياتها. الطريقة الأولى وهي الأكثر شيوعا، اللي هي الناس تجيب أزواج منتجة وتنتج منها وتبيع الإنتاج. إيجابيات هذه الطريقة إنها سهلة جدا وما بتحتاج رأس مال كبير من أجل الواحد يبدأ فيها، والإنتاج كله ربح، يعني بأي سعر بعت الإنتاج راح يكون كله ربح. وسلبيات هذه الطريقة إنها قد تستغرق وقت طويل جدا، لأن هناك طيور، إن الطيور ما راح تجيبها وتنتج على طول، إن محتاج الطيور شغل وعناية وصبر ومجهود من المربي من أجل الإنتاج. الطريقة الثانية إنك تشتري مجموعة طيور، تشتريهم جملة وبسعر رخيص، وترجع تبيعهم بسعر أكثر وأغلى. يا إخواني، هذه الطريقة فيها ربح أكبر بكثير من الطريقة الأولى، وما تحتاج وقت كثير ومجهود أقل من الطريقة الأولى. لكن سلبياتها إن لما تشتري مجموعة طيور مرة واحدة، فهناك مخاطر كثير، إن مثلا لو مرض طير واحد فراح يعدي باقي الطيور، فبالتالي حتكون خسرت رأس مالك. وهذه الطريقة كمان محتاجة رأس مال عالي، يعني أعلى بكثير من الطريقة الأولى. ونصيحة للمربين اللي بيتاجروا في الطيور، حاب أقول لهم إن لا تحصر نفسك في نوع واحد من الطيور. طبعا إخواني، في طيور تنفع ما ينفع معاهم غير الطريقة الأولى لأن أسعارهم غالية جدا، ما نقدر نشتري غير زوج. وفي طيور تنفع معاهم الطريقة الثانية اللي هي تشتري كميات جملة، نفس الباجي والزيبرا والطيور الصغيرة هذه، البيع فيها يفضل يكون بالجملة أفضل. وكمان الناس اللي بدها تبيع تستخدم مواقع التواصل الاجتماعي، لأن حاليا معظم عمليات البيع والشراء تحصل على مواقع التواصل الاجتماعي.